الله معكم أحبائي. آخر تطورات الحرب بين روسيا وأوكرانيا حتى صباح 2 من يوليو. الجيش الروسي واصل التقدم في 5 جبهات واستطاع السيطرة على إحدى البلدات. العمليات مستمرة والضغط متواصل لا يتوقف. أما الأوكران يحاولون تنفيذ هجمات مضادة ولكن دون إحراز أي نتائج. على صعيد العمليات سنتحدث في الجبهات. تأكدوا من مشاركة الفيديو عند الانتهاء من مشاهدته ليستفيد الأصدقاء. ثانيا، أمر هام للغاية، تفقدوا القناة دوما لمعرفة إن كان هناك أي فيديو جديد. يعني في حال لم تظهر لديكم على شاشة اليوتيوب من الخارج ظهور أي فيديو للقناة، ادخلوا القناة، ابحثوا عن الحرب الثالثة وتفقدوها. نبدأ من عمليات الجيش الروسي في المنطقة هنا في مقاطعة زابوروجي في القطاع الشرقي في محيط هيليوبول. الوحدات الروسية تمكنت من التقدم والسيطرة على قرية كوباني. وحدات اللواء ال55 من الجيش الروسي تقدمت. هي فرقة 55 كانت سابقا اللواء 155 التابع للبحرية، هو من تقدم وسيطر على كامل هذه المساحة. الوحدات التابعة لهذه الفرقة كانت قد تقدمت بعمق أكثر من 5 كيلومترات بعرض 800 متر وفرضت سيطرتها بهذا الاتجاه. حاليا القوات الروسية تضغط نحو دولينكا من الشمال ومن الجنوب. وهناك أمر هام يجب معرفته. قبل وقت تقريبا نحو شهر الوحدات الروسية استخدمت المنطقة هنا حين كان هناك معركة كبيرة في هذا القطاع هنا ككل. استخدمت وحدات الفرقة 55، هو اللواء 155 الذي كان يقاتل في كرينكي في خيرسون إن كنتم تذكرون، وجرى نقله إلى معركة كورسك حين هاجم الأوكران داخل الأراضي الروسية. ولكن مع ضغط العمليات لاحقا في جبهة ميرنوغراد جرى نقله إلى تلك الجبهة، ولاحقا تم تحويل اللواء إلى فرقة وكان الأمر كبيرا وجرى تجميع عدة ألوية يكون قوي ضمنه، وبالتالي أصبحت تقاتل في هذه الجبهة، وهي نفسها من كانت قد سيطرت باتجاه فوزديشيفكا وفيرخنيا تيرسا. واليوم هذه القوات تخوض معركة في هذه المنطقة، فهل ستستطيع إحراز نتائج كما حصل في وقت سابق؟ هذا ما يجب مراقبته. والقوات الأوكرانية تواصل العمل أيضا في المنطقة، سواء دفاعا في هذا الاتجاه أو هجوما نحو مدينة هيليوبول على طول هذه المنطقة من هيركي. على صعيد العمليات في اتجاهات أخرى، في اتجاه المنطقة هذه الموجودة هنا في اتجاه بوكروفسك، الوحدات الروسية تمكنت من التقدم بشكل إضافي نحو شيفشينكو. الجيش الروسي أغلق هذه المنطقة الموجودة هنا بكاملها باللون الزهري كما تلاحظون. نحن نتحدث عن مساحة واسعة، كان التقدم بعمق 2.72 كيلومتر بعرض نحو كيلومترين ونصف. العمليات الروسية مستمرة في هذه المنطقة والهدف واضح، الضغط قدر الإمكان على المجموعات التي تحاول، يعني كما تلاحظون كانت الهجوم باتجاه رودينسكي لا تزال محاصرة في هذا الاتجاه. تحاول العمل على المجموعات الأوكرانية التي تنطلق من هذه القرى والبلدات الموجودة في هذا الاتجاه لدعم العمليات الأوكرانية في بريتسكي ليتمكنوا من استرداد السيطرة عليها. وبالتالي الروس يضغطون في هذه الجهة والأوكران يضغطون من هذه الجهة، فمن يجبر الآخر على التركيز على الجبهة وإيقاف هجماته؟ يعني علينا أن نراقب الأمر. ولكن المعركة مستمرة في هذه المنطقة، دون أن ننسى المعركة المستمرة في جنوب دونيتسك ودنيبرو في كامل هذا الاتجاه. على صعيد العمليات نحو كراماتورسك، كانت القوات الروسية قد تقدمت بشكل إضافي وربطت مناطق السيطرة بين تيخونيفكا وملينيفكا. وحدات اللواء يعني هنا الموجود هنا اللواء 88 من الجيش الروسي تمكنت، وال85 تمكنت من السيطرة على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. العمليات أدت إلى اختراق روسي السيطرة على أهم المواقع الموجودة هنا. هذا التقدم كان بعمق 1.45 كيلومترا في المنطقة هنا على كامل هذا الاتجاه بامتداد نحو كيلومترين ونصف أو أقل بقليل. العمليات لا تزال مستمرة، وكما تلاحظون نحن نتحدث عن معركة على طول هذه الجبهة قريبة من كراماتورسك، وبالتالي الجيش الروسي يوليها اهتماما كبيرا والأوكران. ولكن هناك أمر أريد أن نضيفه لحضرتكم،
القوات الأوكرانية تواصل بناء خطوط الدفاع في المناطق الخلفية. ربما خريطة التحصينات تظهر الكثير، تحتاج نوعا ما لتحديث، ولكن الأوكران يقومون بسرعة كبيرة وهائلة ببناء الخطوط الدفاعية. وطبعا لمن لا يعلم، حتى بعض الدول، دول البلطيق، كانت قد استعانت بشركات أوكرانية في محاولة لبناء خنادق ودفاعات وتحصينات نظرا لخبرتهم الكبيرة وسرعتهم في ذلك. وبالتالي اليوم هناك سباق ليس فقط على جبهات التقدم، بل في المناطق الخلفية للتجهيز لعمليات في حال كان الروس استطاعوا في وقت لاحق التقدم والاختراق نحو العمق. وبالتالي الأوكران يعملون أيضا في الخلفية بشكل كبير وبسرعة هائلة. هذا هو الحال في جبهة كراماتورسك. أما على صعيد العمليات في جبهة كوبيانسك، كان هناك تقدمين شمالا وشرقا. تحديدا باتجاه كوبيانسك بيزدوفي، كانت الوحدات الروسية قد اخترقت لتسيطر على كامل هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون أمامكم. نحن اليوم نتحدث عن تقدم روسي بعمق 1.12 كيلومتر بعرض 490 مترا. عشرات المنازل الموجودة في هذه المنطقة باتت تحت السيطرة الروسية، وهذا يدل على اختراق سريع وحاسم للوحدات الروسية، ويدل على ما يبدو على تراجع للقوات الأوكرانية إلى شمال، أو يمكن قول غرب السكة الحديدية على طول المنطقة. هنا تحاول القوات الروسية الهجوم، والأوكران يحاولون الدفاع. وأيضا للتذكير، هنا يوجد نهر عند هذا الخط الأزرق، الأوكران يحاولون نوعا ما إرباك الجيش الروسي، ولكن الجيش الروسي ينجح في التوغل والاختراق. وهذا الضغط ليس فقط في هذه المنطقة، بل أيضا من الجهة الشمالية تعمل الوحدات الروسية، ومن الجهة الشرقية تندفع، ومن هذا الاتجاه ككل. لذلك الضغط كبير وواسع، ويترافق مع عمليات أيضا في اتجاه كيفاشاريفكا في هذه المنطقة، منطقة الأبنية اللي تحدثنا عنها، وباتجاه نوفوسينوفي سواء في المحيط أو في داخل هذه البلدة. أما على صعيد شمال كوبيانسك المدينة، فالوحدات الروسية تواصل العمل في محيط راتكيفكا بعد أن كانت قد سيطرت عليها في وقت سابق. هذا العمل الروسي هنا أدى إلى السيطرة على هذه المساحة باللون الزهري كما تشاهدون. عمق التقدم للعمليات الروسية بلغ 1.18 كيلومتر بعرض 1.05 كيلومتر. هذه العمليات مستمرة. وطبعا إضافة إلى هذه العمليات ككل، المواجهات مستمرة في مدن ليمن وكوستانتينيفكا وفي جبهات سومي وغيرها. ولكن في الداخل هناك أيضا ضربات مستمرة للطرفين. كانت القوات الأوكرانية قد قامت بعدة ضربات في الفترة الأخيرة. هناك تركيز كبير على استهداف المصانع التي ترتبط بطريقة أو بأخرى بإنتاج نظام اسكندر أم للصواريخ. كان هناك 3 ضربات، واحدة في 22 من يونيو، واحدة في 27 من يونيو، وواحدة بالأمس. ضغط كبير على مرافق متعددة في روسيا، سواء منشآت الطاقة أو تلك المتعلقة بالأمور العسكرية أو بالوقود. فيما القوات الروسية تواصل استهداف الداخل الأوكراني، ضربات على مصانع أيضا متعلقة بالنفط أو بمستودعات الذخيرة، أو خاصة بموضوع الطائرات بدون طيار، مع مواصلة إسقاط المسيرات بالمئات التي تطلقها أوكرانيا. واليوم كما تلاحظون هناك حرب في الخطوط الأمامية وفي اتجاه الداخل لكل طرف، وهذا الأمر يجعل المعركة أصعب، وطبعا ضغط أكبر على كل من الطرفين. أحبائي، هذا كان كل شيء. أعود أطلب من حضراتكم مجددا دعم القناة بكافة الوسائل. بدون دعمكم القناة يعني لا تتحسن، لا تصبح أفضل. دعمكم يجعل الأمور بشكل أفضل وأكثر فأكثر. تأكدوا من مشاركة الفيديوهات. شكرا لوقتكم الثمين ولدعمكم، وإلى اللقاء بفيديو آخر.